بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خير الخلق وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سوف نتكلم اليوم عن موضوع من أهم الموضوعات في ماكينة طباعة GTO. ما هو تعريف الكبسة؟ وما هي الطريقة الصحيحة لضبط الكبسة؟ وهل تقوم بضبطها بالطريقة الصحيحة أم بالطرق التقليدية؟ وهل لديك فكرة عن الطنبور الذي يقوم بعمل الكبسة؟ وهل سبق أن واجهتك مشكلة في ضبط الكبسة؟ كل هذا وأكثر سنتعرف عليه في هذا الفيديو. اشترك في القناة وفعل جرس الإنذار ليصلك كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن ضبط الكبسة. قبل ما نتكلم عن ضبط الكبسة هنقول يعني ايه تعريف الكبسة. الكبسة ده لما جم يعرفوها قالوا ان هي مقدار ضغط طنبور البلانكت دوت على طنبور الطبع وطنبور الزيت. تمام. طيب ايه القاعدة الاساسية اللي انا بقوم بضبط الكبسة عليها؟ القاعدة الاساسية ان انا بظبط الكبسة على السكك بتاعة الطنابير، ماليش اي علاقة بالطنبور نفسه، يعني جسم الطنبور ماليش علاقة بيه، لكن بقوم بضبط الكبسة عن طريق السكك بتاعة الطنابير. تمام. عندي 3 حاجات بيظبطوا لي الكبسة. ايه هما؟ اول حاجة المسمار ده اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، مسمار في الشوستة بتضغط على الطنبور عن طريق بلية، تضغط ضغط بمقدار معين. تاني حاجة البكرة اللي عليها المؤشر اللي هي بتكون من داخل المكنة بالشكل ده. تالت حاجة المسمار بالبلية البيضاوي اللي تحت هنا. طيب نبدأ من هنا. أول حاجة أول ما تفك الجنب، أول حاجة لازم تتأكد منها، تتأكد إن المسافة بين القاعدة ده اهي، هنغير شكلها اهوت علشان نبقى عارفين، بين القاعدة دي والجلبة ده اهي 15 مللي، يعني سن المسمار اللي بيكون داخل هنا ده بيكون 15 مللي، يعني سنتي ونص بالظبط. اتاكد منها في الجنبين، لازم يكون الجنبين زي بعض. تمام. لو لقيت زياده او اقل افك او اربط، المهم ان انا اخلي مقدار الضغط دوت 15 مللي، اللي هو طول السن اللي هنا دوت من اول الجلبه هنا من جوه لحد اول القاعده 15 مللي. تاني حاجه بعد ما اخليها 15 مللي اعمل ايه؟ ارفع مفتاح الكبسة بحيث ان الطنابير كانت في الوضع ده بعيد عن بعضها، لما اشغل مفتاح الكبسة الطنابير هتقرب لبعضها بالشكل ده. تمام. يبقى اتأكد لحتة مهمة رقم 1، مفتاح الكبسة لازم يكون شغال. تمام. بعد كده اجيب فيلر او قطعة معدنية يكون سمك القطعة المعدنية ديت 35 من 100 مللي، يعني 0.35، 35 من 100 مللي، نفس الرقم اللي انتوا شايفينه قدامكم على الشاشة ده. احط القطعة المعدنية ديت فين؟ هنا بين طنبور الطبع وطنبور البلان. طبعا هيكون في مسافة، ابدأ احرك البكرة ديت زي ما انتوا شايفين. لو لقيت في مسافة ابدأ احركها المؤشر، احرك المؤشر لفوق. لقيت مفيش مسافة ولقيت القطعة المعدنية مش داخلة، ابدأ احرك المؤشر لتحت لحد ما القطعة المعدنية
تدخل بصعوبة وتخرج بصعوبة. يعني ايه القطعة المعدنية مثلا حد افضل ارفع في المؤشر لحد ما القطعة المعدنية تخش وتخرج بصعوبة بالشكل ده كده. تمام. وبعدين بعد كده المؤشر هيقف معايا عند رقم معين. المؤشر دوت هيقف معايا كده عند رقم معين. الرقم ده هو الصفر. طب نفترض ان هو ما وقفش على الصفر، نفترض ان هو المؤشر وقف عند 0.1 ديت او 1 ديت. لو وقف على اي رقم من الارقام ديت يبقى انا هحرك افك مسمار 8 ده واحرك المؤشر من الواحد دوت للصفر، او من الواحد اللي تحت دوت للصفر. هنا هتقابلني مشكلة. ايه هي المشكلة؟ المشكلة ان انا ممكن الف البقرة وارفع المؤشر، افضل ارفع في المؤشر، اجي ابص على اخر المؤشر بقى هنا فاضل 2 مللي، اجيبهم ازاي؟ طيب هي ديت المشكلة اللي هتقابلني. ممكن الصفر بتاعي بقى هنا، المؤشر بتاعي ما عادش راضي يطلع لفوق، ممكن الاقيه واقف هنا، ممكن الاقيه واقف هنا. تمام. فانا ظبطت المؤشر بتاعي على الزيرو خلاص، انا حركت المؤشر وظبطته على الزيرو. محتاج بقى اجيب اخر المشوار بتاع البقرة. المشوار واقف معايا هنا او هنا او هنا، محتاج افتح له علشان يطلع معايا لحد الاخر. اعمل ايه؟ اجي على المسمارين اللي هم ألانكيه 5 دولت، افكهم وارجع بالبقرة بتاعتي المقدار الناقص عندي. وبعد ما ارجع المقدار الناقص اربط المسمارين تاني كده، هيبقى الزيرو بتاعي زي ما هو، والبقرة بتاعتي المشوار بتاعها اتفتح جاب لاخر الزيرو 2 اللي فوق ونزل معايا لحد تحت. يبقى انا كده ظبطت اول حاجه. يعني انت عايز تفهمني ان الضغط بتاع المسمار ده اهو له علاقه بالكبسه ديت؟ ايوه. بيضغط فين؟ بيضغط في العصب بتاع الطنبور بالظبط. طيب والمؤشر دوت بيضغط لتحت. طيب المؤشر بقى التاني، انت كده دلوقتي عايز تقول ان انت ظبطت قوة الضغط بتاع طنبور البلانكت على طنبور الطبع؟ عايز اقول كده. طيب قوة ضغط بقى طنبور البلانكت على طنبور الزنك اظبطه ازاي؟ يعني كده خلاص ظبطت وصفرت المؤشر بتاعي، بقى الزيرو بتاعي مظبوط. الزيرو بيجي عند لما القطعة المعدنية بتخش بصعوبة عند 35% بالظبط، ده الزيرو. وفتحت المشوار بتاعي علشان المؤشر بتاعي يطلع معايا للاخر. فانا كده ايه؟ اول حاجة ده كده اول حاجة الجزء الاولاني في الكبسة. الجزء الثاني هو ان انا بظبط طنبور البلانكت مع طنبور الزنك. طب ازاي؟ طبعا كل دوت احنا مشغلين الكبسة. بجيب قطعة معدنية زي اللي انتوا شايفينها ديت، واحطها بين طنبور الزنك وطنبور البلانكت. طب القطعة المعدنية ديت بيكون سمكها كام؟ 35% زي ديت؟ لا طبعا، بيكون سمكها 1/10، 0.1 ملي. يبقى بيكون سمكها كام؟ 1/10 ملي. طيب وتدخل معايا وتخرج بصعوبة في الجزء ده. طيب اعمل ايه بقى لو لقيتها مثلا داخله بسهوله وبتخرج بسهوله؟ ابدا ارفع منها. طب في نقطه هنا، لاحظ ان البليه دي بيضاوي، يعني انت لو نزلت سنه واحده ممكن تخلف معاك وتضطر تلف المشوار كله من اوله لاخره او ترجع عكس. وطبعا انت بتجرب في الوقت دوت، فطبعا ممكن تنسى انت جيت شمال او يمين. فعشان كده لازم نعمل لنفسنا حاجة مهمة. حد يقول لي ايه هي الحاجة دي؟ احنا عايزين نعمل دليل. طيب الدليل ده نعمله ازاي؟
لو جيت لاحظت في طنبور البلانكت من جوه هتلقى فيه المؤشر فيه قطعتين حديدتين داخلين في بعض. لما بتلف المؤشر تلاقي الجزء ده كده بيلف، او جزء من الاتنين دولت بيلف، وانت بتظبط الكبسة. طيب بتلقى نفس الجزء ده فيه زيه جزء تحت، تمام، بالشكل اللي انت شايفه ده، بس من غير التدرجات دي. فابدا اعمل ايه؟ بس ما فيش فيه مؤشر. هتقول لي انا ما فيهوش مؤشر. ايوه هقول لك ما فيش مؤشر. هبدا افك المؤشرين بتوعي اللي فوق مفتاح 8، وابدا انقلهم تحت في الجزء اللي تحت، اللي هو الجزء تحت ده قدام مكان الضغط اللي تحت ده. يعني في المكان ده قدام البليه ديت هتلقى فيه مكان يركب فيه المؤشر. واقوم رايح مركب المؤشر كده بالشكل ده اللي انتوا شايفينه دوت، واحط اطبع ورقه مدرجه ممكن 8 مللي فوق و8 مللي تحت، او سنتي فوق وسنتي تحت، وابدا اظبط المؤشر، اخلي المؤشر زاويه قائمه زي ما انتوا شايفين، وابدا اظبط المؤشر بتاعي قدام درجه تقيله منهم زي كده، واعلم، وما احركش بالمفك شمال او يمين الا اذا كنت مركب المؤشر ده. وممكن بدل المؤشر، بدل التدرجات ديت، ممكن لو انا عندي المغناطيس اللي هو الخفيف دوت اللي بيكون سمكه 2 مللي او مللي، احط المغناطيس واعمل عليه علامتين كده او 3 علامات، بحيث لو طلعت فوق اعرف انا طلعت قد ايه، ولو نزلت تحت اعرف انا نزلت قد ايه. او لو ما عنديش كل الكلام ده ممكن اعلم كام درجة كده باي قلم دوكو على جسم المكنة، ولكن يكون المؤشر راكب. طيب انا دلوقتي ركبت المؤشر، اعمل ايه؟ ابدا ارفع لحد ما القطعة المعدنية اللي هي 1/10 ديت تدخل وتخرج معايا بصعوبة. لما تخرج وتدخل معايا بصعوبة يبقى انا كده وصلت لمرحلة الضبط الصحيح لطنبور الزنك مع طنبور البلانكت. طيب نفترض ان انت رفعت المؤشر كده وفجأة لقيت المسافة وسعت منك جامد، تبدأ ترجع المسافة اللي انت اتحركتها. يعني مثلا انت اتحركت كده مثلا كده، فجأة لقيت مفيش خالص، هتقوم رايح راجع تاني المسافة اللي انت طلعتها، وترجع في الاتجاه المعاكس. طيب كده احنا قلنا ازاي تظبط طنبور الزنك وطنبور الطبع مع طنبور البلانكت. وكده اعتقد ان كل الناس فهمت ان اللي بيتحرك في الكبسة قدامي هو طنبور البلانكت، مش طنبور الطبع ولا طنبور الزنك. يعني المتحرك عندي هو طنبور البلانكت. طيب احنا بقى عايزين نعرف، بعد ما قلنا شوية المعلومات دولت واتكلمنا بالتفصيل الممل في الشكل دوت، عايزين نعرف هل انت كنت بتظبط الكبسة بالطريقة ديت ولا كنت بتظبطها بطريقة تانية؟ سؤال الحلقة بقى هو، احنا طبعا قلنا ان احنا مع البكرة ديت المسافة ديت بتوسع وبتضيق، يعني بتوسع وبتقل لما بحرك البكرة. لو حركتها لفوق المسافة بتقل، لو حركتها لتحت المسافة بتزيد. طب هل الكلام ده بيحصل مع المسافة بين طنبور البلانكت وطنبور الزنك ولا لا؟ أتمنى تجاوبوني على السؤال دوت، وإن شاء الله دوت كده الدرس النظري. إن شاء الله في درس عملي هنتكلم فيه اليومين الجايين بظبط الكبسة، نظبطها مع بعض قدام المكنة بتاعتنا. أتمنى لكم التوفيق وأشكركم على حسن الاستماع. مهندس شمس.